هل تعلم أن ذكرا واحدة يسيرا على اللسان قادر على محو ذنوبك مهما عظمت أو كثرت؟ قال رسول الله: من قال سبحان الله وبحمده 100 مرة في يوم حطت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر. تأمل، ذنوب كالجبال تمحى بذكر لا يستغرق منك أكثر من دقائق معدودة. سبحان الله وبحمده إنها كلمة خفيفة على اللسان، ثقيلة في الميزان، حبيبة إلى الرحمن. قلها الآن وأنت في طريقك، في منزلك، أو حتى في لحظة صمت بين انشغالاتك. اكتبها في التعليقات لعلها تكون شاهدا لك يوم القيامة، ولا تبخل بمشاركتها، فدال على الخير كفاعله.